السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. طبعا شباب، اليوم تحدي تشريب لسان الخروف وتشريب لسان البقر. شوفوا قدامكم شباب الفرق، يعني شوفوا قدامكم شباب، هذا لسان وهذا لسان، هذا لسان ايش كبراته وتبي تكمله، هاي تكمله الحل هنا يا شباب، ما يكفي هنا. شوفوا يا شباب على الفرق، راح اشيلها قدامكم. هاي اول مرة بحياتي اوسخ ايدي مرتين، اوسخ ايدي مرتين، شنو؟ اوسخ ايدي كلها يعني بايدين. شوفوا يعني ما اقدر، شوف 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 الفرق، شوف الفرق، حار حار حار. شوف هذا قدامكم شباب، هذا لسان الطري وهذا لسان الخروف، هذا لسان الطري، هذا شوف قدامكم، هذا لسان الخروف وهذا لسان البقر، هذا لسان البقر وهذا لسان الطري. شوفوا قدامكم شباب الفرق، فرق شاسع. وهذا التكملة مالته يا شباب، مستحيل مستحيل والله يا شباب، شيء اسطوري. حطوا بالكم هاي التكملة من هنا يمكن مو مال لسان، يمكن مو مال لسان شباب. خلينا نبدا بسم الله الرحمن الرحيم شباب، بسم الله الرحمن الرحيم. اول شيء نبدا بشنو؟ نبدا بلسان الخروف. بسم الله. ضقت هذا، ضقت هذا، انا اضوق هذا بقى. بسم الله. اكو ناس يقولوا عبد الله قشرة، قشر هذا خاف يسالوني قشرة، وهاي في الفيديو السابق مال باتشي ما اكلت اللسان مثل ما قشرة. انا احب القشر، احبه. بس لسان طلي القشر مالته طيب. لسان البقر الصراحة يا شباب، الصراحة صدق هذا تكشير، يعني انك العادي طيب، بس شنو هو قوي قوي، مو مثل ما الطيب، طري خفيف كلش. هذا اللحم نسوي. طبعا شباب الحد السهل اطيب الصراحة، مال الخروف هواي اطيب، بس هو صغير صار ابي ابليس هذا صدق لسانه. راح اشوفكم الفرق بين شنو وهاي. واو، وعلى اللحم مال لسان مال البقر، مال لسان مال الطلي وردي. شوف قدامكم هذا اللسان مال شو يسمونه، حتى القشر مال قدامكم شباب هم وردي، يعني شنو الفرق؟ نفس الشيء. بعد القى فكرة وهاي تسوي عبالي تسوي reels، بس راح انشر، بس هاي فشله، يعني شنو نفس اللون، نفس اللون، شوف نفس اللون، بس يلا عادي خلينا نمشيها. هذا قدامكم اللسان، القشر مال اللسان، بس ناضوقه مال بقر. شوف طعمه طيب. شباب الصراحة والله طيب. قشر، هو كل من ذوقه بعد، كل من ذوقه، بس عجبني. بس شو نسوي؟ ناكله بدون قشر. شباب هذا اللحم شلون، بس شوية ثقيل، شوية مو مثل الطلي لقمة واحدة كلها يروح. صراحة أنا مستمتع بالمطري. مال البقر طيب، بس تعرفون انتم يمكن تعرفون هاي السالفة، من تحط أكلة طيبة بصف أكلة أطيب من عندها، تاكل أكلة أطيب من عندها أول شيء، وحتى ما تكمل أكل توقف. ليش؟ حتى الطعم مال الأكلة طيبة بتروح. حتى ما أعرف هاي السالفة ما انتم تسووها. أنا دائما مثلا اللقمة الطيبة ما أشرب وراها مي ساعة نص ساعة، ليش؟ حتى الطعم الطيب يبقى بحلقي. يعني قبل ما اكل هاي ما يمكن بس انا اسويها الصراحة. مثلا اليوم شربت اي شيء طيب كله، شو اسوي؟ اشبع نفسي بكل شيء، واخر شيء الطيبة اخليه بحلقي، ما اشرب ولا ما ابد، اجوع نفسي حتى، او اعطش نفسي ما اشرب نفسي. شوف هالمقطع بيه شفصات هواية، ليش؟ لان داكل لسان وقع. والله العظيم مجبور.